أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وأفضل الصلاة والسلام على أشرف الخلق المرسلين محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. أعزائي جميعا، أبارك لكم هذه الليالي السعيدة، ليالي شعبان، لا سيما مولد صاحب العصر والزمان. أجر الله تعالى له الفرج وسدد له المخرج، راجيا أن الله أن يعيد علينا هذه الأيام والليالي ونحن بحال أفضل من هذه الأحوال إن شاء الله. يا وردة، يا وردة في حقول عطرها نشقا، يا وردة في حقول عطرها نشقا، أهدت لنا النور وهاجا قد ائتلقا، بستانها الحب فاضت من جوانبه، كل المباهج حتى داعب الحلقا، تشتاقه الروح والأنفاس يسعدها، والقلب من نبضه لو رمته احترقا، فرع له المصطفى والطهر فاطمة، نور بدوحته العليا كما برقا، في يومه هللت دنياي وازدهرت بالطيب والعذب حتى فجرنا عبقا، فالفل والمسك والريحان جمعهم نور الإمامة نهرا حولنا دفقا، فالليل أبلج من أنوار طلته، نجماته رقصت كي تكمل الحلقا، نوسي فتطربنا الآلاء من ألق، ويرتمي ذلك الديجور وانسحق. يا بؤبؤ العين كم صاحت مدامعنا، على الدهور ترفنا الروح والرمقا، أدرك أبا صالح كونا برمته، يحتاج سيفك تجلو الظلم والغسقا، كل المصائب حقا أنت تعرفها، غطت على الكون حتى كلنا اختنقا، كم ذا الذبول غزانا والعيون غدت ميالة لحنان حولها استوسقا، أين المعد لقطع الظلم والمردة، أين المعد لقطع الظلم والمردة، هذا وجيف القلب، هذا وجيف قلوب الحب قد نطق، أين استقرت بك الدنيا يا سيدي، ندعو بندبتنا حسنا قد انبتقا، إيهم معين الهدى في كل ضائقة، عجل فديتك هذا الشبع قد شاقا، يا صاحب الأمر أدرك هول غربتنا، فالغدر أبرز عن أنياب من مرقا، يا صاحب الأمر غوص فالبلاء قضى على الزنابق حتى كلها سحقا، لم يبق إرثا لنا نقتات من فيه إلا ودار عليه مصلة مسقا، والموت يحصل في الآلاف
سيحيي الذل والورقى. فتش دوايانا فالإصرار منهجها، لا نرضى بالذل لو قانونه خرقا. كل البراعم كل البراعم يوما سنشهدها، كل البراعم يوما سوف نشهدها. فرسان ساحتنا روحا ومنطلقا، تقارع البغي لا تخشى نذالته، وإن تحول فقر كانح وشقى. يا صاحب الأمر عجل نحو محنتنا، سلوا علينا سيوف الحقد والفسقا، لأننا ننتمي لطهر حيدرة، فقتلنا واجب من مصر قد نهقا. يا صاحب الأمر عجل نحو محنتنا، سلوا علينا سيوف الحقد والفسقا، لأننا ننتمي فتوى الإرباط.
أين الحكم يخفون سوءتهم في حب من بسط؟ هم قبلوا كف أمريكا بلا خجل يخفون. فقالت الجمع حتى كلهم رفقا، هم يابشوا قطر حجر دون رابعة، وما دروا كيف حجر بالولاء رقى. هم عاقروا ناقة الله التي ظهرت على يدي صالح من دون ما شفقا، هم من أطاحوا هجوم الليل ويلهم بئس التبجح، هذا حقنا سرقا. هم حللوا للزنا دربا بقولهم باب الجهاد أبناء آكلة الأدبار جمع شقاء. هذه دمشق غدت ملأى بخستهم، أبناء آكلة الأدبار جمع شقاء. لكن معركة كبرى ستحصدهم، وينجلي هبل واللات ما اختلف. وهم عبيد لدى الطاغوت لا عتقا، عادوا كما البدء في عصيان خالقهم، يومهم جاحد في دينه فسقا. استغفر الشعر قد ضاقت بما رحبت دنيا العباد، وهذا الصدع ما رتقا. يا مطلع الفجر والأنوار فليتك طوفانا لما فعلوا، الله أكبر تمحو الجرح ما لحق. صلوا على